ياه، ده سؤال كبير قوي وفعلا محدش يقدر يجاوب عليه بيقين. فكرة إن ممكن يكون في حياة تانية بره كوكبنا دي محيرة ومثيرة في نفس الوقت. تخيل الكون قد إيه واسع، فيه مليارات المجرات، وكل مجرة فيها مليارات النجوم، وكتير من النجوم حواليها كواكب، فاحتمال وجود حياة تانية مش مستبعد خالص. انت عارف ان مجرد مجرتنا درب التبانة فيها مئات المليارات من النجوم، وتخيل كل نجم من دول ممكن يكون حواليه كواكب زي كوكبنا كده. يبقى ليه نستبعد ان في مكان ما في حياة بتتنفس وبتتحرك زينا؟ الموضوع مش علم بس، لا ده كمان ليه إشارة واضحة في الدين. القرآن الكريم بيقول: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة. يعني الحياة مش بس على الأرض، ممكن تكون في السماوات كمان. الآية دي بتفتح قدامنا باب كبير جدا للتفكير، وتأكد إن اللي خلقنا قادر يخلق حياة تانية في أي مكان من الكون. طب ليه لحد دلوقتي ما قابلناش حد من المخلوقات دي؟ ممكن لأن المسافات ضخمة جدا، الضوء نفسه بياخد ملايين السنين عشان يوصل من نجم لنجم، أو يمكن الحياة التانية مختلفة عن شكلنا وطريقتنا لدرجة إننا مش عارفين نميزها. في النهاية السؤال لسه مفتوح، هل إحنا فعلا لوحدنا ولا في عوالم تانية مليانة حياة بتدور حوالينا؟ اللي مؤكد إن الكون واسع قوي، أعظم بكتير من اللي عينينا شايفاه، ويمكن في يوم من الأيام يجي الجواب اللي يغير كل اللي نعرفه عن نفسنا وعن مكاننا في الكون. لحد اللحظة دي خلي فضولك صاحي وفكرك مفتوح، واستمتع برحلة البحث.